قلبي، كيفكم؟ شو اخباركم؟ كل عام وانتم بالف خير يا رب. اليوم جيت حديقة الملاهي، اول نهار العيد، رح اشوف شو راح اعمل فيها. okay، وبحبكم كثير، وكملوا الفيديو، حطوا like واشتركوا بالقناة، وكل عام وانتم بالف الف خير مرة ثانية، و bye. حبايب قلبي، شوفوا الموديل شو حلو، شايفين؟ هلا ما بعرف ايش بدي اطلع، بصراحة عم فكر اطلع بهديك شايفينها، بس بخاف قلبي بيطب بيوقف والله، يعني ما خرج قلبي مو لهالدرجة قوي. فكر اطلع بهدوك الجحيش، ايش رايكم؟ شوفوا لطيفين يا جماعة. في هاي شو كان اسمها، القطار العالي، شايفينه هذا؟ شايفينه؟ اكيد باين عليكم. لك بدي اطلع فيه، بس المشكلة انا ما عندي قلب الكافي لحتى اطلع بهيك شغلات، بخاف. بس في شيء اقل منه، يعني فيكم تقولوا اطلع فيه ولا لا؟ يا الله بخاف يا جماعة، طلعوا بعرضي ما بطلع، بخاف يا حرام. لك طلعوا ولي على قلبي، وين راحوا؟ ياي اجوا، ياي مكيفين يقرفوا عمرهم. فت على قسم اولاد الصغار، ما قدرت اروح على الالعاب الكبار لاني بيخوفوا كتير. طلعوا ما احلاهم، ياي لا لا لا. شايفين؟ طلعوا هذا البيت ما احلى، هذا بيتي المستقبلي. افتح يا baby الباب، افتح يا baby. شفتوا ما احلاهم؟ جماعة هون كانت من زمان يمكن قرية قديمة فتحوها هذا الشيء، تمام؟ شوفوا البيوت شو قديمة، بس بنفس المكان فيه ألعاب وهيك شغلات، يعني شوفوا على نمط قديم. تفرجوا مثل باب الحارة، يعني مو مثل باب الحارة، بس شوفوا انه الابواب. وهلا اسمعوا كمان، مثل حريم السلطان، شايفين؟ هدول كانوا يلبسون اول حريم السلطان. شوفوا هون، يلا وصلنا على الولاوي. طيب ايش الله جابرهم يطلعوا يولوا، انا ما عم افهم. طلعوا يا جماعة كيف هدول عم جعروا، يقصف عمركم، ليش طلعتوا؟ والله يا جماعة انا خايفة اطلعها بصراحة، ما عم استجري. قلبي هلا طلعانة بهاي، تمام؟ تحمسوا ايش رح يصير، شوفوها. تمام؟ انا كثير متحمسة، ياي بخاف. هلا بجو، هلا بعمري، هلا ايوه. ها غطيته حطي بقلبي. طلعوا يا جماعة، شايفين الموديل؟ ياي خليني هلا اصوركم بقى عن الهاي، ماشي؟ طيب بدنا نهول، تحمست. حبايب قلبي رح لها نطلع لفوق، يا الله لازم نمسك ايد وحدة هون حط. ياي خايفة يا رب التوبة بس هالمرة. يا جماعة والله شي بخوف، هذا صار من عندي، من عندي ما ننزل. طلعوا وليه؟ وين ننزل هلا؟ يا مو على النبي انا خيو. طلعوا يا هدول عم صوروا، ياي متابعين كثير خايفة. طلعوا هدول نزلوا، طلعوا نازلين. يا مو على النبي قلبي ديطب. حبايب قلبي احذروا، ما صورت هذيك اللقطة اللي نزلت فيها، بس رح ارجع اصور مرة ثانية، ماشي؟ طلعوا رح نرجع نطلع، يا ويلي لك هذيك ابعد، ليه ابعد؟ طلعوا يا عيني على المي. صورنا والله العظيم اقسم بالله يا جماعه قلبي اذا بقلكم طب رح تقولوا كذابه هي، لك بترعب. فكروها انتم بالاول عاديه او سهله، بس هي بالحقيقه كثير بتخوف، يعني مو طبيعيه الخوف. حبايب قلبي كانت كثير بتخوف، عن جد بتخوف. طلبوا شلون صار وشي والله طلو. حبايب قلبي هلا بعد ما خلصنا، ما خلصنا طبعا، بدي اشوف ايش بدي اركب، بجوز اروح على البيت لانه الشغلات هون كثير بتخوف وانا قلبي ما بتحمل. خلص نحن قلبي. طلعوا هاي الغوريلا شيلي هدول الناس شو عم تعمل، عم بتحركهم. ياي وليه بتخوف. شايف تذكروا هذا الفيلم الغوريلا؟ جيت كانوا جحيش عم بيجعروا، هلا هدول بقرات. يخصف عمركم. الله ياخذكم، الله حيو. طلعوا شفتوا مصفقات هدول، لكن عم ما في غير قرد واحد، شاب واحد. خفت انا اطلع فيها، لكن انا من كل شيء خفت. يمكن اطلع حاج تعيطوا. ها قلبي جينا على المكان الثاني، هون كثير كثير زحمة. انا ورفقاتي جينا. محمود كهنة على اليوتيوب هذا؟ ايه على اليوتيوب. تحياتي للمتابعين اللي بنقضها اليوم. يلا استنونا، في كثير حماس، بس ناخذ الكارت لسه الدور طويل. يلا باي. يا اخي متابعين اليف هيبة. حبايب قلبي رح نركب في هاي اللعبة. ساعتين ضلوا. اوه بدنا نخلص بقى، بدنا نروح. محمود محمود صور عم صور. اطلع محمود اطلع. البنت احتارت، تتصور هون لا تتصور هون لا تتصور هونيك ولا هونيك. الله يكون بالعون. حبايب قلبي مثل ما شفتوا رحت لحتى العب حديقة الملاهي، اقسم بالله ما قدرت. انا كنت راكبه بهاي شفت الدويخه، فنزلت لتحت عم بستناني الجيش فما قدرت اصور شيء ابدا. وما بعرف دخيل قلبي، انا والله كثير انبسطت وقت اجوا وحبوني وبلشوا يتصوروا. دخيل قلبهم، تحياتي لكل شاب بتصور وكان هنيك، يعني عن جد ابوس روحكم، انا واحي واحي خيو. المهم حبايب قلبي لسه ما خلص ال vlog، بدي اروح على مكان ما يكون فيه حدا، لانه حياة الله تعبت، لك ريقي نشف. إذا كان عبينا على الفاضي وعبينا صعيد كرت على الفاضي وما لعبنا ولا بشي، يا حرام يا قلوفي. طلعنا بس بوحدة على اساس بدي اصور vlog اولع الدنيا.